بسمارج منك يا لاحة، بسمارج منك، بسمارج منك يا لاحة، بسمارج منك، بسمارج منك يا لاحة، بسمارج منك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إلى شيوخ الفنادق. هنا بغداد، هنا مهد الحضارة وأرض الأجداد، هنا الشيعة، هنا السنة والأكراد، هنا جسر الأمة وباب المراد، هنا دليم وسواعد والجمالات وابو محمد بهادل والشويلات، هنا زبيد وربيعة والمعمور وبني نام ويشمر وكل جبور، هنا الصابئة والكلدان واشور، هنا رمز الثقافة وانتم واحنا مثل باقة ورد مشتولة بالجنة، هنا كل الطوائف تعبد الله والمنبر كسرى اللي يشعل الفتنة، والمنبر كسرى اللي يشعل الفتنة. يلا بعد، يلا بعد، يلا حمد. مرينا بيكم حمد وانت كنت مبخوت، سمعت رنة فشك، شميت ريحة موت، وضيوفكم طشرة لا قبور لا تابوت، هذا البراس الرمي وهذا الذبح مذبوح، مرينا بيكم حمد بس بقلب مجروح، احنا صنعنا الصنم واحنا الذي نعانيه، ومن طاح ذاك الصنم جبنا صنم ثاني، جبنا محزن في شق بطبع أدواني، بس بالشكل يختلف، بس بالشكل يختلف، الروح نفس الروح، مرينا بيكم حمد بس بقلب مجروح، تسألنا وبهالأمر سنية شيعية، شيعية أنا افتخر وافتخر سنية، الشيعة يعني الوفاء والسنة حنية، عشرتنا عشرة عمر مثل الجسد والروح، مرينا بيكم حمد بس بقلب مجروح. اساور اساور اساور، ربي يخليك، ربي يخليك استاذ. بسمارج منك يا لوحة.